يا بنزرتي، انا برجولية بصراحة انا مشيت لها بنزرت ونعرف. اول مرة مشيت لها وقت جاوا الفلسطينيين وقتها في البنزرت، مشيت مع الطحانه. مشينا استقبلنا الوفد الفلسطيني الخراوي المطرد من ما علينا. ومشيت لها مرة، عندي واحد بعثني في قضية غاديكا، قال لي بالله عندي كذا باش تجيبه لي، عطاني الكرهبه نتاعو نقطة vacances، خديت الكرهبه وسقت مشيت حتى البنزرت، محلاها البلاصة. وباش نقول لكم حاجة، معناتها j'en ai rien à foutre، c'est une très très belle ville. معناتها حسيت روحي ما نعرفش وين، في كوكب اخر. ومحلى السكان. انا نحكي لكم توا هذا قبل ما يصير الانقلاب، عاد قبل ما يتمت لكم اللحية جماعة بنزرت وحواسه، قبل ما طلعوا لكم اللحية نتاعكم هكا وتحفوا هذه تنحيوه وتسيبوا هكا، واللي تشدوه يسكت قصوا له يده ولسه ما عملتوا هكا. كل بنزرت يعني الولاية كلها CAB. عاد قال لك انا مش متبع قداش placé CAB، apparemment حسب ما فهمت بشي قال لك ذبحوا علوش. تصوريت التصويره، ذبحوا علوش والدم هكا في ال gazon، ذبحوا علوش عليه باش يطيروا الوكس، باش يطيروا البخ، شنو النحس، باش يطيروا النحس. امي كانت تقول سال الدم طر الهم. هذا كلام معناتها خرافي، كلام تاع ناس مازالت مرحلة ما قبل التمشكل الهيولي. العقلية ذي نتاع نذبحوا ونقدموا قربان، هذه تقوم به قبائل في أدغال افريقيا ولا في امريكا الجنوبية، فك الامازون، ورثناها نحن على العرب، مش خاطر الامم تاع المتوحد ابيض المتوسط كلنا حات الحكاية هذيا. القرابين تو هما كي داعش كذبحوا يبدا يقول بسم الله الله اكبر اللهم تقبل منا هذا القربان، قربان تقربا لله زلفى، إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا، صفا، صف واحد القتل، machine à tuer hacher de la chair، مفرمة متاع اللحم. عاد اللي باش يطردوا به الوكس والنحس، طردتوا به معز بالغربية ولا الآخر اش اسمه؟ مهدي بالخرية، مهدي بالغربية بالكربية، اللي منبت كان اصلع بديش ولا ها، كان امرد، كان راسه كي راس لمبوط، كي ينبت شعر ولا كيش، وراسه كي راس الترمه، الترمه المشعره. يا بزرتي عملتوا العار، يعطيكم داع على الوانكم، طيروا في الوكس ال CAB. تو الجوفنتس ولا انا جوفنتس بدي نحكي بجوفنتس، انا شو اسمها تو ميلانو ولا les équipes لانت، مش لانت تاع اسبانيا هذيك، يرمي يعملوا بذبيحة، ولا كي يطلعوا تو صاروخ للسماء يذبحوا علوش، يقراوا الفاتحة ويقولوا بسم الله مجراه، بسم الله ها، وما رميت أن الله رماه. ربك يضرب بالصواريخ، يضرب بالنبلة ربك، ورب متاعكم يكيد كيدا ونكيد كيدا وسنفرغ لكم، وتبت يدا ابي لهب وامراته، يلي امك بيها يلي امك عليها، ورب واحد بالحطب وحبل، رب سباب كيفكم توما، يا الراي ينطحكم في زعكم كالعلوش، ما ثبتش فيه عنده قرون ولا كيفكم يا بنزرتي يا طحانة سلام. شبان ربكم شبان، vous avez des gueules d'Européens، جايب ربكم للعلاج تذبحوا في ربها، قالوا وكس وزبي ونحس، يعطيكم الحاسة في ترمكم الكل الا من اتبع جلال بريك. اي وما حليكم، اي sont beaux les برجولي برجولي، تكون في اوروبا الزب ما حليكم. انا كان مشيتش معرس وقتها راني مشيت كريت غادي، ما عادش مروح لفرنسا. سلام على شعبنا وانه لجلال بريك.